نتائج البعثة المصرية المتواجدة في أولمبياد باريس ما كانتش على مستوى طموحات المصريين. مفيش حد للآن كسب ميدالية ذهبية. بعثة كبيرة جدا عددها 140 شخص شاركوا في ألعاب جماعية وفردية، والنتائج ما كانتش على مستوى التمثيل اللي يليق بدولة بحجم مصر. طبعا كل ده بسبب ان في مجاملات بتحصل، وخصوصا في الاختيارات بتاعة اللعيبة اللي بيمثلوا البلد في كل الألعاب الفردية. مفيش نظرة صح على اختيار الناشئ الموهوب ايا كان البيئة او الوسط اللي جاي منه. مش ممكن دولة بحجم مصر 110 مليون ما يكونش فيها مواهب في كل مجالات الألعاب الفردية. الاختيارات فيها مجاملات كتيرة جدا، وبتتم بناء على الواسطة وليس الموهبة والتميز. ودولة بحجم وتاريخ مصر تستحق مننا ان نهتم بيها ونحطها في مكانة عالية قوي. للأسف الشديد محدش بيتحاسب، والمصريين بيتحملوا ضغوط جامدة جدا وبيدفعوا ضرائب وبيتحملوا علشان البلد دي تتحرك في مكانة أعلى، لكن للأسف الواسطة والمحسوبية والعشوائية هي اللي بتعمل فينا كده. أنا بطالب فخامة رئيس الجمهورية عبد الفتاح السيسي ومعالي وزير الرياضة دكتور أشرف صبحي محاسبة البعثة المصرية في كل الألعاب الرياضية والجماعية على إخفاقهم في عدم تحقيق ميداليات تليق باسم مصر ومكانتها. اللي قصر يتحاسب. مصر بلد كبيرة وعظيمة تستحق مننا كل خير والعمل بإخلاص. تحيا مصر العظمى.